كل سنة وانتم طيبين. في فيديو النهاردة هقدم شرح لتصميم شنطة صغيرة ممكن ننفذها لأغراض مختلفة وبأحجام مختلفة، وهنشوف ازاي نعمل الحرف ده. هستخدم خيط سلسلة 3 مللي وإبرة 5 مللي. واعمل عقدة بداية وعدد من السلاسل. أنا اشتغلت 25 سلسلة، ادوني عرض 22 سنتي. هنشتغل من السلسلة التانية غرز حشو على حلقات ظهر السلسلة. الحلقات دي لغاية آخر سلسلة. وبرتفع بسلسلة لبداية السطر الجديد، وبعمل حشو من أول غرزة في الحلقتين. لغاية آخر غرزة. وارتفع عدد من السطور يقبل القسمة على 4. أنا اشتغلت 48 سطر. بقطع الخيط وانهي الشغل بإني بخفي طرف الخيط باستخدام إبرة. بعد ربع عدد السطور، يعني بعد 12 سطر، أعلم بماركر من ال4 أركان. ومن عند الغرزة اللي فيها الماركر هشبك الخيط. دي الغرزة اللي شبكت بيها الخيط، ودي سلسلة بمثابة أول غرزة. أعمل غرزة حشو عند كل سطر.
المفروض عدد الغرز يكون 12 سلسلة علشان أبدأ سطر تاني. بس هنعمل في أوله تناقص، بدخل في أول غرزة واسحب خيط، وادخل في التانية واسحب خيط واعمل حشو، واكمل السطر عادي. كده السطر ده من 11 غرزة. البداية من الناحية دي هتكون عادية من غير تناقص. بس آخر غرزتين هشتغل فوقهم غرزة واحدة. بكده احنا بننقص غرزة واحدة كل سطر ومن ناحية واحدة، يبقى هنبدأ السطر الجاي بتناقص ونستمر بنفس الطريقة. لحد ما يكون السطر ال 12 من غرزة واحدة. وهنشتغل على الأربع أركان، بنبدأ من الغرزة اللي كان فيها الماركر. نقيس طول الجزء ده ونقص سوستة أطول منه بحاجة بسيطة. السطور دي أيا كان عددها، أنا اشتغلت 12 زي ما قلت،
هنشبكها في السطور دي لنفس العدد. عشان كده علمت السطر ال12 هخيط بخيط بلاستيك، وبخيط بالظبط سطر بسطر. ولأننا مش عايزين الشنطة تفتح بالوسع ده كله، هنخلي جنب فوق التاني بالشكل ده، ونخيط الجزء ده. وده بيكون شكلها بعد خياطة الجنبين، حجمها كويس جدا وبتستوعب حاجات كتير. بقص قطعة خيط وبعمل عقدة بداية، وبشتغل غرز حشو على الخيط اللي قصيته. اشتغلت بطول الحرف الأول،
لما بينتهي بيكون في طرفين للخيط. بستخدمهم علشان أثبت أول الجزء ده وآخره. وبخيطه على الحرف. عملت جزء تاني أطول شوية للحرف التاني. وممكن بنفس الطريقة دي نعمل يد ونثبتها هنا أو هنا. فيديو النهاردة خلص، ما تنسوش تكتبولي رأيكم واستنوني في فيديو جديد.